السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي دورة لارافيل. الجزء اللي فات كنا درنا الابلود لي زيماج. الى خصنا نديرو الفاليديشن ليماج فاش نبغيو نزيدو شي بوست هنا، فخصنا نديرو ليماج الفاليديشن. غادي نرجعو لداك الفونكسيون اللي هي ستور اللي هي هادي، فعندنا خدامين بهاد البوست ريكويست اللي هي هادي، فغادي نمشيو للبوست ريكويست. فهنا غادي نديرو ليماج غنزيدوها حتى هي هنا، غادي نقولو ايميج وغادي نعطيوها required. ضروري ما خصها تكون عندنا ليماج، وغادي نعطيوها المايمز. كاين واحد هاد المايمز هادي هو لي تيب ليكستونسيون ديال ليماج. مثلا عندك ليماج فوتو بوين جي بي جي، فوتو بوين بي ان جي، فوتو بوين شنو اخر كاين، بي ان جي وجي بي جي وجي بي او جي. هادو هما اللي ناكسبتيو. الا ما كانتش ليماج بي ان جي ولا جي بي جي ولا جي بي او جي فما ناكسبتيوهاش. الا مثلا هو بغى يصيفط لنا شي بي دي اف ولا، فاحنا هنا ما كناكسبتيوش لي بي دي اف، وانما كناكسبتيو لي زيماج وغنعطيو الماكس. الماكس هي لا طاي ديالها، فلا طاي ديالها ما خصهاش تفوت 2048 كيلو اوكتي اللي هي 2 ميغا. 2 ميغا فهو بار ديفو كتكون في بي اش بي كنظن 8 الميغا ما خصش تفوتها، ولكن نتايا غالبا كدير 2 ميغا باش ما يعتمرلكش عاوتاني، فهمتي، لا باز دو دوني. فهادشي اللي كاين دابا. درنا الريكوير، درنا هادي، فنشوفو نديرو واحد تيست. مثلا الا درنا دابا فاليدي، فهي the image field is required. وإلا بغينا نبدلو هاد السمية هادي غادي نمشيو بنفس الطريقة اللي شفنا داك الفاليديشن. هنايا غادي نديرو image، وهنايا غادي نديرو required. le champ image. Le champ image est obligatoire. هذا بالنسبة للrequired. واخا خلي ندوزو عليهم وحدة وحدة. دابا حنا درنا obligatoire، إلا عاودنا صيفطنا مرة أخرى ها هو لو champ image est obligatoire. دابا نفترضو أننا نصيفطو نصيفطو شي بي دي اف. مثلا صيفطنا هاد البي دي اف هذا، درنا فاليدي، فقالك the image must be a file of type png jpg ولا jpeg. يعني ليماج خصها تكون في هاد لي تيب هادو، ما تكونش بي دي اف ولا. فهاديك غادي نريكوبيريوها بايميج. هنا غادي نديرو لو فيشي ولا لو تيب، معرفتش نديرو في هاد الميساج، ولا نديرو لو فيشي ولا لو تيب دو فيشي. لو تيب دو فيشي اي insupportable. هكذا نديرو مثلا seul les fichiers. نديرو هنايا مثلا type accepté. فنعاودو نصيفطو نشوفو عاوتاني. الا درنا دابا عاوتاني شي بي دي اف وهذا، نديرو فاليدي. ف هاد ايميج اذا انا غلط ماشي في ليماج غندير بوز نشوف فين، حيت نسيت بيني وبينكم، نسيت فين كاين هاد فكاينه في الاخر، ماشي في ايماج. هادي ايماج الا ما كانش تيب هادي غنخليوها هنايا. لو تيب ايت سوبورطابل ولا في بلاتي نسليكسيونيو هادي نحيدوها من هنا. فهاد ايماج هادي الا كان الا دخلنا مثلا
الا دخلنا مثلا الا كانت ليماج ديالنا ما كانتش فاليد مثلا فيها شي مشكل ولا شي حاجه فكيقول لك فهنايا غادي نقولوا لو تيب دو فيشي مثلا ني با فاليد نزيدوها هكذا فغادي نديرو هادي ونديرو هنا ني با مشكله هادي نتا ني با نزيدوها هنايا غير باش يكون عندنا داك دابا هاد الفرونسي هادشي علاش ني با فاليد هادي في حالة ما الا كان لو تيب ماشي هو هداك. هنايا عاد غادي نزيدو المايمز هي اللي فيها داكشي اللي هضرنا عليه غادي نقولو سول لي فيشي وهنا ماشي تايب انا راني غلطت فاليوز فكنريكوبيريهم من الفاليوز هما اللي سول لي فيشي كداكداشي هما اللي اكسبتي. فإلا عاودنا دابا درنا عاوتاني وعزلنا شي ايماج اللي هي عزلنا شي بي دي اف ودرنا فاليدي سول لي فيشي بي ان جي جي بي جي جي بي او جي هما اللي اكسبت شتي وبقات اخر وحده هي ديال لاطاي فلاطاي كنريكوبيريها من ابلودد غادي نقول لاطاي دو fichier ne doit pas dépasser 2 mégas. La taille du fichier ne doit pas dépasser 2 mégas. رانا دابا نعزلو شي فيشي اللي فيه كتر من 2 ميغا نعزلو مثلا نشوف شي واحد هنا هذا مثلا فيه 6 ميغا معرفتش واش فيه 6 ولا ما فيهش ولا معرفتش نعاود نشوف نتاكد ففعلا فيه 6 ميغا. ايوا صافي درنا دابا داك انيولي ما سيليكسيوناش ليماج غنعزلو ليماج نديرو فاليدي فدابا شنو خصو يقولنا راه لا طاي ديال ليماج ما خصهاش تفوت دابا هي image must not be greater than 2048 كيلو بايت ابلود واقيلا غلطت عاوتاني في هاد الابلود ماشي غلطت فيها حيت انا هاد الابلود ريكوبيريتها من الفيرسون القديمه ربما الفيرسون الجديده اللي ما فيهاش هاد الابلود هادي ربما شي حاجه اخرى. المهم غادي نقلب انا عليها مازال غادي نكملو غادي نوقف هنا مازال غنكملو في الجزء الجاي غادي نشوفو هاد الابلود هادي باش نافيشيوها بهاد الميساج هذا وغادي نشوفو واحد القضيه اخرى عاوتاني في لا موديفيكاسيون فلا موديفيكاسيون حيت دابا حنا راحنا خدامين فيشي واحد الا شفتي هنايا هاد البوست ريكويست خدامين فيشي واحد اللي فيه ريكوايرد ولكن في لا موديفيكاسيون حنا ما خصهاش تكون ريكوايرد تي فغادي نشوفو كيفاش نديروها ريكوايرد فقط الا كنا غادي ناجوتيو اما الا كنا غنموديفيو فما نديروهاش ريكوايرد فهادشي اللي غنشوفو في الجزء القادم. دائما جيم بارطاج ابونا في لاشين ونشوفو في الجزء القادم.